هسه لازم اخابر زيد هذا الموظف ويضم لذن الذباب. خلنا نخابر لنا وشوفه وين. الو، ها زيد حبيبي، اقول لك ذن الدباب ترى تسني لك فلوس وتجيب لي دباب بعد جدد، وذن اخذنا ضمن نفس المكان ضمينا هنا انا وياك. اي راتبك ماشي، راتبك ماشي. هذا بابا شقته مو خالية، ترى الدبات فلوس، وهسه خابر له واحد، خلينا نروح راتبه. اجتنا خوش فكرة، هذا ابو الماي ارو اجي، ناخذ وحدة من الدباب وترسم ماي ارو وهي بيها فلوس بسيطة. بابا ماما اعطيني دباب مال ماي ارو على مود اترسها ماي، لان تو اجى ابو الماي ارو. ها لان ما يصير نترس به الماي، لان به نفط ولا ترساهن ماي انت سمه مريومه. هسه ما راح تعطيني دبة تسبيها ماي مو؟ بس عندي فكرة ثانية. هذا بابا عنده جليكانات متروسة فلوس، لازم هسه بلق عليه الشرطة. الو شرطة.